ديال ال buzz. انا اخر واحد كيفكر في ال buzz، وانا ما انا مني جيت نسيت هاد الكلمة ديال ال buzz اصلا، عمرني ما سمعتها، ماشي على قبل ال buzz، انما انا عندي صديق ديالي رجاوي، فهمتي، وعندي tenue ديال الرجاء ديال الظلمي الله يرحمه، وجات عندي الزوجة ديال المستودع حتى للدار، عطاتني كتاب، وبنتها وولدو كيتفرجوا فيا. هادشي انا علاش حبيت انا نعطي مليون رجاء، فهمتي، حيت الرجاء فريق كبير، ورجعوا لها غير الدين ديال الفرحة اللي فرحتنا في الموندياليتو وخرجت المغرب كامل الزناقي، رجعوا لها غير شوية من داكشي وجات في وقتها ديزا. اما بالنسبة لل plan ديال زعما واش لقيت مشاكل مع الناس هنا ديال جديده، يقول لك علاش ما عطيتيش الجديدة وعلاش عطيتي الرجاء، هذا موضوع كيخصني، فهمتي. انا راه معروف كنشجع الدفاع الحسني الجديدي، ولكن في هاد الظرفية انا مبعد شويه، حيت دابا كنشوف الفريق.